يلا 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 يا حبايبي، تعالوا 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 يلا اسمعوا بقى حكاية النهاردة، وما تنسوش تقولوا ايه رأيكم، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. اهلا ومرحبا بكم في قناة يوميات فرفوشة. ازيك يا دودو يا حبيبتي، عاملة ايه؟ وحشاني كتير. اخبارك ايه؟ طمنيني عليكي. من زمان وانا نفسي اقعد معاكي قعدة حلوة زي دي. ليه مش بتسألي فيا؟ انا هفضل كل شوية ارن عليكي واقولك اني عايزة اقابلك. بجد انا زعلت منك، كل مرة تعتذري وبتقولي اعذار كتير ملهاش معنى غيرك انك مش عايزة تشوفيني. ما تغيبيش عني كده عشان انا بتضايق، ببقى نفسي اشوفك. وانا يعني اقدر ازعلك يا حبيبي؟ انت عارف ان انا ما اقدرش اغيب عنك دقيقة واحدة، وبخاف اتصل عليك عشان مراتك القرشانة. انت عارف لو عرفت اللي بينا ممكن تعمل ايه؟ وانت بقى الشاطر غير. انا هتجوزك، انا مش هسيبك، بس كلام وبس. انا عايزة اعرف انت هتتجوزني امتى؟ هتفضل كده خايف منها وانا هفضل اقابلك كده وخلاص؟ احنا لازم نشوف حل، لازم نشوف حل للموضوع ده ضروري. انا مش هقبل الوضع ده، يا تشوف حل يا مش هشوفك تاني. خلاص يا سامي، عشان بجد انا زهقت وكده غلط عليا. وانا اعمل ايه يا حبيبة قلبي؟ انت عارفة ان انا عمري ما هسيب، لكن جواز ازاي؟ لازم تستني عليا على ما اقول لها. ما انا ما اقدرش اتجوز من وراها. انت ما تعرفيش هي ممكن تعمل فيا ايه. ده هتبهدلني وهتفرج عليا الشارع والدنيا كلها. يرضيكي يحصل فيا كده؟ انا سماسيم حبيبك ترضيها عليا؟ معلش يا حبيبتي، استني، هانت خلاص، كلها ايام قليلة وهقول لها وهنتجوز. سيبيني بس يومين، يومين بس، واوعدك مش هسيبك. ايه يا حبيبتي اللي موقفك كده؟ بتدوري على سامي؟ سامي قاعد مع واحدة هناك، عمالين يحبوا في بعض. وعلى فكرة انا فرحت اهو لقى واحدة احسن منك وهتهتم بيه، مش زيك مطلعة عيني. بكرة نفرح بيه. انت يعني بتهدديني؟ هو انت مفكرة سامي ده ايه؟ ده مبصبصاتي طول حياته، وبيبص لدي ولدي ومفيش واحدة بتملى عينه. فرحانة بابنك؟ خليهولك يا حبيبتي، خليهولك، خليه في حضنك على طول. انا مش عايزاه، بس والله لا هروح افرج الدنيا عليه وهشوفه فين الاستاذ ده معاها، ويانا يا هو النهارده. سامي، هي مراتك اللي جايه هناك دي؟ يا نهار ابيض. يلا يا سامي نمشي بسرعه قبل ما تيجي تعمل مشكله معاك. يلا يا سامي. ممكن ما تتكلمش خالص؟ انا شفت كل حاجه بعيني، وما تفكرش ان انا هسكت على اللي شفته ده. انا هاخد حقي وبزياده كمان.
ومين دي؟ مين دي اللي حضرتك قاعد معاها؟ احسن مني في ايه؟ ولا احلى مني في ايه؟ البنت المايعة الدلوعة دي. انا هعرفك، انا هعرفك وهاخد حقي. انت بتهددني يعني؟ بتهددني وامك بتقول تطلقني؟ طلقني، انت مش فارق معايا خلاص. انت واحد خاين وغشاش، ومن الاحسن فعلا كل واحد فينا يروح لحاله. خلاص، وانا هتصرف معاها. حرام عليك يا أمي، مراتي هتتطلق بسببك، وانت اللي قلتيلي كلم دودي وخليك وراها عشان تاخد فلوسها. ادي بيتي بيتخرب بسببك، اعمل ايه دلوقتي؟ بيتي هيتهد ومراتي حامل وكل حاجة هتضيع عشان الفلوس. حرام عليكي، مش مسامحك. ما تزعلش مني يا ابني، انا قلبي عليك وعلى مصلحتك، ومراتك يعني مبتسمعش الكلام. وانا من الاول كنت رافضاها وما بحبهاش ومش بطيقها، ومن غير حاجة انت لازم تطلقها. فهمت ولا اقول تاني؟ وبعد كده بقى اختار، يا انا يا هي. اتجوز دودي، عندها فلوس كتير وهتخليك مش عايز حاجة. لكن مراتك بقى ان شاء الله حالتها ايه؟ لا، وبتتنك عليك كمان. طلقها بقى وريحنا منها. انت عايز منها ايه؟ حامل ايه يعني؟ عادي، تاخد ابنها اللي جاي في السكة ومش عايزين نشوف وشها تاني. منك لله، انا مش مسامحاك، وبراحتك. احسن انك هتطلقني، ارتحت منك. بس انت ظالم، وخليك عارف كويس، كما تدين تدان. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، وابنك مش هتشوفه تاني، هحرمك منه طول العمر. خلاص، اللي بينا انتهى. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، في امك اللي قوتك عليا. منكم لله. انت كل ده ولسه ما لميتيش هدومك؟ مش قلتلك مش عايزة اشوف وشك هنا؟ انت طالق يا هانم، ارتحتي؟ يلا امشي من هنا، وقبل ما تمشي خليكي عارفة كويس ان مفيش رجوع تاني. انا مش عايزك، مش عايزة اشوف وشك، زهقت منك خلاص، مش طايقك. اخيرا يا دودو، اخيرا، اخيرا هنحقق احلامنا وهنتجوز. انا طلقت مراتي خلاص، انا فرحان قوي. كمان هحقق حلمي وهتعملي المشروع بتاعي. انا مش مصدق نفسي. اخيرا، اخيرا مشروع هيتعمل وهتجوزك يا دودي. يا حبيبي يا سماسيمو، انا فرحانة قوي، مش مصدقة نفسي. خلاص هنتجوز. بس مشروع ايه يا سماسيمو؟ معلش، في سر خبيه عليك، كنت لازم اقولهولك مادام هنتجوز خلاص. للأسف يا سماسيمو، انا مش غنية ولا حاجة، ولا عندي فلوس، ولا عندي اي حاجة. انا فقيرة زيك بالظبط. معلش اني خبيت عليك، ما كنتش عايزة اقولك، خفت تسيبني وما نتجوزش.
بس انا بحبك يا سماسيمو، وفرحانة قوي اني هتجوزك. اخيرا هنتجوز. انت بتقولي ايه؟ صدمتيني، مش قادرة اتكلم. انت فقيرة وزي كمان؟ يا خرب بيتك يا سالم، يا خرب بيتك. اه يا حستي السودا يانا يما، اه يا حستي السودا يانا يما. عملتي فيا كده ليه؟ ليه خبيتي عليا؟ خلاص يا دودي، مش هنكمل مع بعض. انت غشاشة وكدبتي عليا. اعمل ايه؟ بيتي اتخرب بسببك وبسبب امي. ارجوكي، ارجوكي يا امي، سيبيني في حالي خلاص. مش عايزة اسمع منك اي كلام تاني. خلاص، كل حياتي باظت. انا غلطان، الطمع ملا عيني، وفضلتي تقولي لي فلوس فلوس فلوس. دودي عندها فلوس، والاخر اتضحك عليا. استفدت ايه هنا؟ بيتي اتخرب، وطلقت مراتي وظلمتها بسبب الطمع. اعمل ايه؟ سامحني يا ابني، انا غلطت وظلمت مراتك وخليتك تطلقها. انا اللي ظلمت ابني، وانا اللي بوظت حياته. يا ريت بعد كده ما نتدخلش في حياة ولادنا بالغلط، ونسيبهم يعيشوا حياتهم زي ما احنا عشنا. انا اللي خربت عليه وفضلت وراه لحد ما طلق مراته، ومراته كانت غلبانة وكويسة وبنت ناس. بس انا اللي الغيرة ملتني، وخلاص مش عارفة اعمل ايه. ويا ريته يقدر يسامحني على كده. ويا ريت كلنا نتعلم من اللي بيحصل لنا، وان الفلوس مش كل حاجة، والطمع ما بيجيبش غير المشاكل والخسارة. سامحني يا ابني.